مرحبا بكم مرة أخرى. تو باش ندخلوا الستاند أكورا لكسوس، نشوفوا شوية لي نوفوتي. فما الام دي اكس، تيليكس، الان اس اكس بالنسبة للأكورا، سورتو في الفيرسيون اسبيك نتاع تيليكس. وباش نشوفوا مع بعضنا الار دي اكس فيرسيون هيبريد وفيرسيون في 6 اتموسفيريك. وجوست اون بتيت ريفيو هكا صغيره على لكسوس ال سي جديده اللي هي اون افون بريمير في مونريال. تو انت قلتهم الكل، انا منهم باش نلقاها في تونس ان شاء الله. الحقيقه لكسوس توا مع الباريتي الحق دولار دينار واليورو دينار صعيب شويه باش تراو الكراهب هذوما، معناها سورتو اللي هما سورتو ديستيني لامريك دو نور. لكسوس والأكورا اللي هي اكسكلوزيفمون باش تباع في الامريك دو نور، فهمت؟ معناها هذوما لي فواتور صعيب شويه باش نراوهم. باش نراو منهم دي فواتور ان شاء الله سيميلير في الهوندا والتويوتا، خاطر هذوما سي لي مارك لوكس نتاع الهوندا والتويوتا. احنا باش نشوفوا بالهوندا والتويوتا في تونس اللي هما يشبهوا في ستاند جينيسيس اللي هي المارك لوكس نتاع يونداي، كيا ديفيزيون لوكس بلوتو نتاع يونداي كيا. سي لا ميم بلاتفورم كيا ستينجر. Il repose sur le même moteur aussi, c'est un 3.3 V6 Twin Turbo, 365 HP. Le profil il est très différent, c'est pas une GT, contrairement à Stinger, les concurrentes de l'Audi A5 Sportback ou de Volkswagen A3. C'est pas un Ayan, c'est un coffre. C'est une concurrente de BMW série 3, Mercedes classée et Audi A4. شوفوا لهنا اللي هو الوبرتور نتاعو ماهوش كيما الستينجر، سي ان كوفر سي با ان ايون. لا كاليتي دو فينيسيون elle est remarquable. الحق في الكوفر لهنا لي مونطون الحق ريكوفير لهنا دو بلاستيك، لهنا il y a un bon tapis. La contenance n'est pas assez grande, c'est pas un ayan, c'est un coffre. ما ننساوش اللي الكرهبه هذه c'est une transmission intégrale، معناها سي نورمال باش يكون عندنا الفوليوم دو شارجمون معناها ماهوش assez spacieux. Concernant نشوفوا لابيتابيليتي نتاع الكرهبه هذه اللي باش نشوفوا الفرق ما بين ستينجر اللي خاطر هذه سي اون ديفيزيون لوكس دو يونداي. حق نشوفوا لو كوير لهنا، نشوفوا دو الالومنيوم، نشوفوا دو كوير. لو كوير حتىش لو با دي بورت زاد كيما الكيا ستينجر لهنا لي بوطون معناها دي فيتر الكتريك، سياج شوفون على l'arrière زاد من تالي. جوست ان بتي ديفو اللي نحسوا لهنا اللي الجينيسيس ماخذه شويه من لي فينيسيون نتاع لودي لهنا في الالومنيوم اللي بحذا لي بواني دو بورت. كونسيرنون لابيتابيليتي لهنا الحق اللي تري موين، ما نجموش حتى نحطوا ساقينا تحت الكرسي. الحق سي فواتور تري باس. حتى باش نشوفوا لابيتابيليتي من داخل لا غار دو توا معناها الي اسي كوريكت. جوست لو بروبليم الحق في الساقين لهنا الساقين الحق ماهيش كبيره بالكدا. ان اوتر بتي بيمول هنا هذا سي دو ستيل سي با اللي هي عندها ان بوان كومان افيك لا كيا ستينجر. نشوفوا نفس ليكران، ils adoptent le même écran اللي قلنا الكيا ستينجر خذيته من اليونداي جينيسيس جي 70 اللي هي ديفوالي توا في لهنا الحقيقه بارابور ستينجر دو بري سيري تبدل ليكران ياسر مزيان، يعطينا امبرسيون دو لوكس. لي بوردور هذوكم اون نوار الحق لاكيت نحا واللي نحسوا لهنا ولا entre le positionnement نتاعو entre une BM et les Mercedes. On a une planche de bord très horizontale, on a implanté l'écran. Il n'est pas escamotable l'écran, mais اللي لاحظ حاجه اخرى باهيه في الكرهبه هذيا اللي نشوفوا الكوير حتى لوين يمشي. الكوير يمشي في بلانش دو بور حد لهنا avec les surpiqûres لهنا. C'est la même boîte automatique نتاع ستينجر. نشوفوا في لي كونتور à effet 3D كيما الكيا ستينجر légèrement changé, où il partage aussi معناها la même qualité التوا. الحق الحاجه اللي باهيه في ستينجر اللي خذيت لهنا التوا اون نوار على الكونتارا اللي الحق ياسر مزيان، يعطي ان اسبي تري لوكسيو للكرهبه. على هنا الجينيسيس جي 70 اللي هي لا تروازيام تاع لا مارك جينيسيس بعد جينيسيس جي 90 جينيسيس 80. حاجه البارتاج نخرجوا لهنا لي بريز دير كيما ستينجر يدخلوا من الباراشوت افون، يخرجوا على لي زيل هنا دو كوتي. Il partage aussi les mêmes freins Brembo à 4 pistons اللي هما
اللي يونداي كيا عملت لهم ديفلوبمون نتاعهم سور لو سيركوي دو نيوربورغرينغ لان دي فران بريمبو ا 4 بيستون الحق لاديرونس اللي بارفيت نتاع الكرهبه هذه حتى كان نشوفوا في لي زيسي Hyundai Accent 2018 elle est proposée bien sûr en 4 portes ou en 5 portes c'est un moteur turbo اللي هنا ما نعرفوش كي باش تعاود تجينا الاكسنت في تونس ولا sûrement كان باش تجينا la même motorisation هي والكياريو اللي مصورها بال 1.2 82 chevaux لهنا c'est la même plateforme هي الكياريو عندنا version 5 portes 4 portes concernant l'intérieur الفاس افون كيما حكينا اللي هي البون لو ستيليستيك نتاع النوفيل يونداي كيما الاي 20 والاي 30 شبه لهم برشا دايوغ مع الكالندر كرومي الكبيره نتاعها. كونسيرنون الانتيريور لهنا اون دوا دير كو لي يونداي سي دو دور معناها هذا لي ماتيريو لهنا معناها دور معناها سا دور دون لو طون لهنا عندنا دو سوفت تاتش معناها سي تايع فريمون امبورطونت عندنا دو سوفت تاتش pour le repos نتاع اليدين. Concernant les options, on a l'écran tactile, l'Android Auto et l'Apple CarPlay. Sinon, elle est proposée en boîte automatique, le salon auto qui m'a dit l'espace à bord, l'habitabilité, mon côté est assez généreuse. وكيما تشوفوا من تالي لهنا الحقيقه الكل سيره من قدام مؤخر بالكدا بارابور الكاباري نتاعي je suis très bien installé كيما في الكيا ريو زاد. Concernant le coffre, bon, la garde-toi, قبل ما نمشيو الكوفر, la garde-toi باهية معناها pour 1m80 je suis très bien installé حتى ساقيا نجم نحطهم تحت le siège avant. La banquette elle est très bien creusée معناها تعطيك السensation نتاع confort باهي حتى pour les الثنيات الطويلة l'autoroute معناها pour voyager à 4 معناها c'est très bien. عندنا تونيل دو ترانسميسيون معناها لهنا مش موجود جمله معناها يخلي حتى الباساجي سنترال ما لازموش يكون جاباري كبير يسرى تري تري بيان انستالي لهنا. نمشيو نشوفوا الفوليوم تاع الكوفر. لازم نذكروا toutes les Hyundai Accent sont proposées de série avec les caméras de recul. لهنا le coffre كبير بالكدا par rapport à la catégorie معناها حتى السوي دو شارجمون il est très bas معناها حتى كي تحط في ليجا كبيره ولا حاجه عندك largement d'espace. concernant معناها la finition هنا c'est du coréen. Hyundai الحقيقه قدمت على قبل تنفيذ apparent هنا certes هنا il est pas revêtu de plastique mais c'est bien aussi حتى لهنا c'est très bien معناها. نمشيو للفيرسيون 4 portes باش نشوفوا سورتو الفوليوم تاع الشارجمون اللي راهو كبير كيما في بالكيا ريو 4 الكوفر نتاع اليونداي اكسنت 4 كيما قلنا السي دو شارجمون il est vraiment bas. لهنا l'ouverture باهيه elle est assez conséquente معناها حتى باش تحط في ليجا كبيره c'est très bien حتى pour une citadine لهنا الكوفر كبير بالكدا. concernant la finition في 4 portes comme toutes les sedans معناها في السيتادين c'est bien fini لهنا يوزر revêtu de plastique لهنا الكوموند électrique لهنا recouvert de il est tapissé c'est juste لهنا ماهوش tapissé malheureusement. ولي مونطون لهنا الحقيقه ما نجموش نشارطوا اكثر في معناها البوزيشنمون تاريفير تاع الكرهبه هذاك هو معناها في الكاتيجوري هذه ما نركزوش برشا مع لي لهنا في الفيرسيون 4 portes كيف الانتيريور الفيرسيون 5 portes عندنا لهنا ليسباس رونجمون الحق باهي لهنا كيما نشوفوا لهنا تنجم تحط حتى بوتي ايترا لهنا عندك لي 4 فيتر seulement le conducteur à impulsion. عندك les commandes au volant Bluetooth bien sûr كيما قلنا فيها الاندرويد اوتو والابل كاربلاي فيها الكيلاس كيما الكيا زاد فيها الكيلاس تخدم البوطون. عندك لهنا الاسباس باهي الحق نجم نحطوا لهنا دو بوتي معناها دان دومي لتر معناها فما لهنا الاسباس باهي. لو بواط اغون باهي زاد بور اون سيتادين. حتى في كيما قلنا لي كونتر بورت c'est assez bien fait معناها فما دو سوفت تاتش. البلافونيي باهي il est assez correct. هنا c'est une version très bien équipée فيها toit ouvrant. وزاد عندنا la coudoir avant. La coudoir avant l'espace فيه il est assez conséquent معناها كي نجيو نشوفوا لهنا l'espace